اخواتي انا دلوقتي في بهرمس وعايز اكل كشري، عامل ايه؟ الحمد لله كله تمام؟ كله تمام. بقول لك اسمك ايه؟ عبد الله، عايز اكل كشري هنا في بهرمس يا عبد الله. تعالى اوديك احلى محل موجود هنا قبل ما انا اتولد. قبل ما تتولد؟ قبل ما اتولد يا نهار أبيض. ده بقى يا اخويا كشري فجر الاسلام، احلى كشري ببهرمس. يعني ده احلى كشري في ده بهرمس؟ احلى كشري يلا ببهرمس. نشوف اذا كان ده احلى كشري في بهرمس ولا ايه الكلام. زي ما انتم عارفين انا اكتر واحد بياكل كشري في العالم، تعالوا نجرب الكشري ده ونقول راينا فيه ايه. متحمس جدا ان انا اجرب الصلصه، شكلها كده ايه، عليها توابل، واحس ان انا فاهم باكل كشري ايه زي اللي انا باكله في وسط البلد كده في القاهره، يعني الشكل. تعالوا بقى نجرب كده وندوق الموضوع فيه. بس انا بحب الشطه، نعمل كده شطه زيت نار. بعد الشطه بقى الدقه بقى، حط كده نفضي كده الاول دقه. كنت بعرف الكشري طعمه حلو ولا لا لما بعمل كده. ايه ده؟ ايه ده؟ لا لا لا، الموضوع بص، مبدئيا الكشري ده ممتاز. ليه بقى؟ لان الدقه بتاعته تحس ان انت بتشرب عصير، مش بتشرب دقه وتوم وبتاع وحامي على الصدر. وانا مش فود بلوجر، ولكن احنا بنقول راينا بكل صراحه. نجرب تاني، نعمل كده. انتوا عارفين ان انا اكتر واحد بياكل كشري في العالم. انا الطعم ده ما عداش عليا قبل كده. الكشري ممتاز جدا. بما ان الكشري ممتاز جدا، تعالوا بقى اعرفكم المحل هنا بيقدم ايه وعامل ازاي. يلا بينا. واحنا النهارده في بهرمس كشري فجر الاسلام، وده قسم الطواجن. بقول لك ايه، قول لي انواع الطواجن اللي عندك. صلى على النبي كده. عندنا 5 انواع طواجن: فراخ، لحمه، كبده، اسباجيتا فراخ، اسباجيتا سجق. ان شاء الله ورينا كده. بص طاجن الفراخ، المكرونه مستويه وما شاء الله. بص الفراخ فيها قد ايه. وده كمان طاجن اللحمه، السوا بتاعه مظبوط. طواجن 100 100. شيخنا ازيك، عامل ايه؟ الحمد لله يا استاذنا. قول لي بقى، بقالك قد ايه شغال في مهنه الكشري دي؟ يعني بفضل الله عز وجل ممكن نقول 18 سنه 19 سنه. ما شاء الله. بفضل طب الله. قول لي بقى، ايه اكتر حاجه بتميز الاكل هنا عن اي مكان تاني؟ بفضل الله عز وجل هنا تعبئه الكشري بفضل الله عز وجل. بنعمل هنا الكشري بحب بفضل الله عز وجل، بنعمل بحب بذكر الله عز وجل، نذكر ربنا سبحانه وتعالى، بنصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في شغلنا هنا بفضل الله عز وجل. ده اللي بيميز شغلنا عن اي شغل تاني. مش بس كده، بص كده شكل الشطه عامل ازاي. الشطه هنا نار بجد، مش هزار. اما دي الصلصه ريحتها جنان. كشري فجر الاسلام هنا بهرمس بيتميز ان في سفره كبيره تسيع من الحبايب قلب. ويلا بينا بقى نشوف الحلو بتاعهم عامل ازاي. تعالى يا اتش. اول حاجه بقى نبدا بيها هو الرز بلبن بتاع المطعم. تعالوا كده ندوق ونقول راينا بكل صراحه. ممتاز، حلو جدا. وده بقى اوريو وعليه رز بلبن. لا وفي مفاجاه، انا عرفت بقى ان المكان هنا هو اللي بيعمل كل الحلويات دي. انتوا متخيلين ان المكان ده من 1999؟ عم الشيخ ازاي حضرتك؟ حبيبي عامل ايه؟ كله تمام؟ نحمد الله. نعم. كل مطعم كشري بيكون ليه شعار، وانا شايف ان المكان هنا روحه يعني بصراحه روحه حلوه جدا. بفضل ربنا سبحانه وتعالى. فقول لنا بقى شعار مطعمك هنا. شعار مطعمنا ان الزبون على حق، الزبون معاه ما معهوش بامر الله هياكل، مش هياكل. وانا من غير الزبون ما فيش محل اصلا. بفضل الله اكلنا بفضل الله بنتقي الله فيه، نعمله باتقان، لان احنا بناكل منه قبل الزبون ما بياكل. ولو كانت الجوده بفضل الله كويسه فده يرجع لربنا اولا ثم الصنايعي اللي معايا. والمكان من غير الصنايعي ما فيش مكان اصلا. يعني الكلام ده طالع من القلب. حقيقه يا شيخ انا اتبسطت ان انا اكلت هنا النهارده في فجر الاسلام. الله يبارك لك. هنا في بهرمس. الله يخليك. بس بما ان انا صورت هنا يا شيخ، لازم نعمل لحبايبنا في بهرمس والبلاد المجاوره عروض. احلى عروض لاحلى زباين. نعمل لهم عروض، كل 4 علب عليهم علبه هديه. كل 4 طواجن الخامس هديه. تمام. حواوشي اهو بيتعمل 4 حواوشي عليهم الخامس هديه. العروض دي لمده 72 ساعه. كل الناس هنا في بهرمس، واحنا العنوان معروف، احنا هنا في منشيه القناطر بهرمس، كشري فجر الاسلام بجوار مسجد ابو حشيش. وانا مستنيكم هنا. يلا.